السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم الفيديو الخامس sur votre chaîne EcoCommerce ودائما في الموديول ديالنا l'entreprise et son environnement. اليوم غنشوفوا la dernière partie اللي غادي نشوفوا فيها les fonctions. وأول fonction غنشوفوها هي la fonction technique. شنو هي la fonction technique؟ la fonction technique بالمعنى الحرفي هي الوظيفة التقنية اللي كنقصدوا بها عملية ديال الإنتاج. شنو هي عملية ديال الإنتاج؟ عملية ديال الإنتاج هي عملية ديال تحويل مواد خام دي برودوي فيني اللي كنقصدوا بهم منتوجات جاهزة للبيع يعني prête à vendre. دونك هذه هي لا ديفينيسيون غنشوفوها تيل كيل. لا فونكسيون تكنيك سي لا برودكسيون يعني لا فونكسيون تكنيك الوظيفة التقنية هي الإنتاج c'est-à-dire la transformation des matières premières en produits يعني هي عملية ديال التحويل ديال دي ماتيير بروميير اون برودوي اللي قابلة انها تحط في دي زيبر مارشي وجاهزة للبيع. من بعد ما عرفنا لا ديفينيسيون دابا جا الوقت باش نعرفوا شنو هو لو رول دو لا فونكسيون تكنيك اون غلوباليتي. الدور الاساسي والرئيسي ديال هاد لا فونكسيون راه عرفناه راه سي دو كريي دي برودوي انها تعطيني منتوجات اللي كتكون الشركه قررت انها تحطهم في السوق. ولكن باش توصل للهدف ديالها خصها دوز من واحد لي زيتاب. لا بروميير ايتاب كنسميوها لي زيتود دو ميثود هي هذه اللي كتبان لكم اللي بالاصفر. لي زيتود دو ميثود فيها ثلاثه ديال الحوايج فيها اناليزي اي ميزوري لي زاكتيفيتي يعني تحليل وقياس الانشطه اي اوسي لا سامبليفيكاسيون دو ترافاي وتبسيط العمليه ديال الشغل. هذاك الشيء اللي غادي نلقاو لي زيتود دو ميثود كونسيرنون لي زاكتيفيتي داناليز دو ميزور et de simplification du travail. Donc, faire trois des termes, اللي هما analyser, mesurer et simplifier le travail. من بعد عندي la gestion de la production. La gestion de la production كنقصدوا بها تسيير عملية الإنتاج. يعني من أش لأش تسيير عملية الإنتاج انطلاقا من la planification يعني من التخطيط ديال عملية انطلاق الإنتاج. أيضا مراقبة تقدم عملية الإنتاج يعني la planification de déclenchement et de contrôle d'avancement des opérations de fabrication. La gestion de la production concernant les activités de planification يعني تخطيط de déclenchement يعني تخطيط عملية انطلاق الإنتاج et aussi le contrôle d'avancement وأيضا مراقبة عملية تقدم الإنتاج. من بعد كنلقاو لا فابريكاسيون هو واحد لو مو اللي شارح راسو يعني الصناعة فابريكاسيون يعني اللي فيها مونتاج ديمونتاج فيها دوزيناج. دونك هادو هما لي تيرم اللي خصنا نعقلو عليهم في لا فابريكاسيون concernant les opérations d'élaboration technique des produits telles que celles d'usinage et de montage. من بعد عندي le contrôle de qualité. Le contrôle de qualité علاش كاين هاد لو سيرفيس؟ هاد لو سيرفيس كاين باش يجنبني واحد المشاكل اللي ممكن نلقاهم مع لي زوتيليزاتور. يعني باغ اكزومبل ان يوتيليزاتور فاش كيبغي يشري ان برودوي كيبغي يكون فيه يحقق ليه دي بيرفورمانس قبل ما يخرج المنتوج للسوق ديال انه يتباع ويتحط كوم ان برودوي فيني خاصو يدوز من واحد لا فاز اللي كنسميوها لو كونترول دو كاليتي. علاش؟ باش لي كليون يكونوا راضيين على لي بيرفورمانس اللي كانوا كيتسناوهم من المنتوجات ديال ديك الشركه. دونك لو كونترول دو كاليتي شنو كتكون فيه؟ concernant les opérations dont le but est d'assurer يعني ضمان واحد الجوده اللي تكون في المنتوجات et les performances d'utilisation exigées par les utilisateurs يعني وايضا مراقبه باش يكون فيه واحد لي بيرفورمانس اللي كيكونوا طالبينهم الناس في هذاك المنتوج. يعني قبل ما يتحط في ان هيبر مارشي ويتسوق خاصني نكون داير ليه لو كونترول دو كاليتي ونكون مأكد بان داك المنتوج كيحقق واحد الشروط اللي كيطلبوها الناس. دونك هكا كنكونوا عرفنا هاد 4 ديال لي فاز اللي هما اساسيين في اننا نوصلوا للدور الرئيسي ديال لا فونكسيون تكنيك اللي هو دو كريي لي برودوي. دابا جا الوقت باش نعرفوا لي فونكسيون كوميرسيال. لي فونكسيون كوميرسيال هما الوظائف التجاريه. هاد لو تيرم ما جديتش عليكم. دونك لا فونكسيون كوميرسيال est l'ensemble des tâches qui visent à la satisfaction des besoins de la clientèle. يعني لا فونكسيون كوميرسيال الوظيفه التجاريه هي واحد العمليه اللي كتحاول تلبي جميع رغبات ديال الزبناء ديالها qui assure la réalisation optimale des achats et des ventes et qui contribue directement au dynamisme commercial de l'entreprise. واللي ايضا كتساهم لا فونكسيون كوميرسيال راه ماشي غير كتبيع ماشي كدير غير لا فونت وانما حتى كدير حتى ما يسمى بلاشا اللي كنسميوهم بارفوا لابروفيزيونمون. دونك هذا هو لو سيرفيس كوميرسيال او بيان هي لا فونكسيون كوميرسيال. دابا غنشوفوا لو بروسيسوس داشا كيفاش كيدوز لو بروسيسوس داشا عفوا في لا فونكسيون كوميرسيال.
Le processus d'achat كيدوز اولا من l'expression du besoin يعني تعبير على واحد الاحتياج. من بعد كيكون لا recherche et sélection des fournisseurs يعني كيكون عندي بزاف ديال الاختيارات، يعني بزاف ديال لي فورنيسور كيعرضوا عليا المنتوجات ديالهم، كيقول لي باغ اكزومبل انا عندي هاد لي بيرفورمانس تيل، انا عندي هاد لو بري، انا عندي هاد لا كاليتي. دونك كيكون لا recherche et sélection de fournisseurs. من بعد كيجي لو شوا دي فورنيسور، يعني خصني ناخذ هنا اون ديسيزيون باش اني نختار ان فورنيسور على اخر. من بعد كتجي من مورا ما كنختار لو شوا دو فورنيسور اللي عنده هادوك لي كريتير اللي طالب انا، كيجي الوقت ديال لا نيغوسياسيون اي كوموند. يعني هنا كندويو على التفاوض والطلب. لا نيغوسياسيون يعني كنقص ليه في الثمن. الا باغ اكزومبل شريت من عندك هاد لو نومبر ديال باغ اكزومبل دو هاد لا فالور، واش غتنقص ليا، غدير ليا باغ اكزومبل اون ريميز ان رابي، فهمتي، اون ريميز سور بوا يعني كنسميوها لي طاغ. يعني هادو هما لي نيغوسياسيون اللي كيكونوا ما بين المقاولات و لي فورنيسور. وعندي ايضا لو سويفي دو كوموند et le contrôle de la réception de la commande. وعندي ايضا متابعه ديال لا كوموند اي اوسي لو كونترول، يعني المراقبه ديال اللي قبل ما تدخل عندي ديك السلعه اللي درت ليها لا كوموند لونتربريز، كندير ليها واحد لو كونترول دو ريسبسيون اللي كيتسمى في لي زونتربريز جو بونس يعني بيكي، يعني اون لي بيك افون دو باش انهم يدخلوا لونتربريز او بيان يدخلوا المخزن. هادي من ورا ما عرفنا لو بروسيسوس داشا، دابا غنشوفوه سو فورم على واحد لو شيما، يعني لا ديسكريبسيون دو بروسيسوس. عندي اولا اكسبرسيون دان بوزوان قلناها، يعني تعبير على الاحتياج. من وراها كيكون ريشيرش اي سيليكسيون دي فورنيسور. من وراها كيكون نيغوسياسيون اي كوموند. من وراها سويفي دو لا كوموند اي ريسبسيون دو لا ليفريزون، يعني من وراها كناخد لا ليفريزون ديالي وكنكون درت ليها لو كونترول. ابري اللي كان باغ اكزومبل الا عجبتني ديك هذوك المنتوجات، وبيان عجبوني دوك الخدمات ديال هذاك لو فورنيسور، يعني راه ما كنبدلوش وكنولي معاه فيدال. كتولي واحد لا ريلاسيون ديال لا فيداليتي. الا باغ اكزومبل ما حقوش ليا دوك الشروط اللي بغيت انا، ما كانش فيهم ديك لا كاليتي اللي كنت كنقلب عليها انا، يعني هنا كنعاود نرجع لا دوزيام ايتاب اللي هي ليفاليوسيون دي بيرفورمانس. وكان ممكن نختار دي فورنيسور اخرين. يعني ديما كيكون عندك لو شوا اوطون كاشتور. دابا من بعد ما عرفنا لو بروسيسوس داشا، دابا خصنا نعرفو لو بروسيسوس دو فونت او بيان لي ميثود دو فونت ديال لا فونكسيون كوميرسيال. يعني عندها كاين تقريبا واحد 6 ميثود، كاين اكثر، غير هنا هادو اللي واضحين واللي معروفين اللي هما لا فونت فورين. لا فونت فورين كنقصدو بها لا فونت سور مارشي، يعني بيع في السوق. مارشي هو سي ان ليو جيوغرافيك و سوسيال يعني دو رونكونتر اونتر كوا لوفر اي لا دوموند، يعني بين العرض والطلب. عندي ايضا فونت اون ليبر سيرفيس، يعني في واحد البيع بطريقه حره. وايضا فونت بار كوريسبوندونس، يعني كيكونوا دي زادريس، كيكونوا دي ليان اللي كيخلوني نبيع. اي اوسي كتكون لا فونت بار ريونيون، يعني كيكون واحد التجمهر ديال الناس وكنبيع لهم في دي بلاص. باغ اكزومبل كنشوفهم هاد الطريقه ولاو كيديروها باغ اكزومبل الشركات ديال الاستيتيك بزاف، يعني كيجمعوا واحد المجموعه ديال الناس وكيبيعوا لهم المنتوجات ديالهم. فونت باغ فيزيت ا دوميسيل، هذه كنظن جربتوها وعرفتوها، يعني كيجي كيدق عليك في دارك كيبين لك باغ اكزومبل واحد المنتوج، كيقول لك اشري من عندنا نخفضوا لك. دونك هذه كتسمى لا فونت باغ فيزيت ا دوميسيل. من بعد عندي لا فونت الكترونيك اللي كنقصدوا بها لو ميلينغ، يعني لي ميساج لي زابيل تيليفونيك، يعني توسكي اي حاجه عندها علاقه بالتليفون عندها علاقه بالالكترونيك. دابا من بعد ما عرفنا لي ميثود دو فونت، جا الوقت باش نعرفوا لي فونكسيون فينانسيير. لي فونكسيون فينانسيير هما الوظائف الماليه. الوظائف الماليه هما واحد الوظائف اللي مهمين في الشركه. دونك لا فونكسيون فينانسيير شنو هي؟ لا فونكسيون فينانسيير ميت اون اوفر لي كابيتو. عفوا. يعني كتعطي رؤوس المال، يعني لمن كتعطيهم للناس اللي في الشركه، علاش؟ باش يقدروا يوصلوا الاهداف ديالهم. دونك elle commande la circulation de l'intérieur de l'entreprise et les échanges des capitaux avec l'extérieur. واللي ايضا يعني كتداخل في العمليات التجاريه وبين العمليات الماليه ما بين خارج الشركه وداخل الشركه. Le rôle de la fonction financière هو أول حاجة c'est mettre au service de la rentabilité de l'entreprise les ressources et les techniques financières. يعني هو أنها تعطي المداخيل وتعطي الموارد المالية وأيضا تعطي التقنيات المالية، يعني المحاسبة، يعني
هادشي كامل كيتسمى des techniques financières. من بعد apprécier puis contrôler l'intérêt économique des projets. وأيضا تقدر la fonction financière عندها دور أنها تعطي الرأي ديالها في les projets. يعني تقول بأن هذا لو بروجي واش غيكون رونطابل ولا ما غاديش يكون رونطابل، وبيان لا رونطابيلتي اللي فيه غتكون قليله دونك بلا ما ندخلوا فيه، لا رونطابيلتي اللي غتكون في هذا كثيره نقدروا ندخلوا فيه. يعني كيعطيو واحد الراي واخا هما ils ne sont pas techniques ولكن كيشوفوا هما لو بروجي من الجانب المالي. Aussi عندي elle doit mettre aussi à la disposition de l'entreprise les techniques financières nécessaires à son développement et à sa protection. يعني كتعطي les techniques financières باش يحميو الشركه وباش يساهموا في التطور ديال الشركه. لو سيكل ديكسبلوطاسيون كيف ما غنشوفوا هنا، لو سيكل فينانسيير راه تقريبا راه هو الاهم. علاش؟ حيت كيدخل من الاول حتى الاخر. حيت بدون بلا فلوس راه ما نقدروا نديروا والو، ما نقدروش نديروا لا بروفيزيونمون، ما نقدروش نديروا لا برودكسيون، ما نقدروش نديروا لا كوميرسياليزاسيون. دونك هادشي كامل كيحتاج واحد لو فينانسمون. هذاك الشيء علاش لو سيكل فينانسيي كيبان لينا لتحت كبير طويل. l'achat de matières premières et aussi le stock de matières premières كيدخل في le cycle d'approvisionnement، يعني التزويد او التخزين. من بعد عندي لي ستوك دو ماتيير بروميير اي لوزين دو برودكسيون. هنا كندويو على السيكل دو برودكسيون اللي شفناها اللي هي لا فونكسيون تكنيك. من بعد عندي لو ستوك دو برودوي فيني و لو كليون ريغلومون. هنا عندي لو سيكل دو كوميرسياليزاسيون اللي شفناه وقلنا بانه هما لا فونكسيون كوميرسيال، يعني الوظيفه التجاريه اللي عندها علاقه بالبيع ديال المنتوجات، وبينا الطرق ديال لي ميثود دو فونت. لو سيكل فينانسي هو واحد لي سيكل ديكسبلوطاسيون اللي طويل، يعني اللي من لاشا دو ماتيير بروميير جوسكا لو كليون دو ريغلومون كيدخل حيتاش هو الممول ديال هاد العمليات كاملين. دونك هكا كنكونوا خدينا فكره عامه على لي فونكسيون فينانسيير. دابا غادي خصنا نعرفوا les moyens de financement. Les moyens de financement ديال الشركه. لو كريدي فورنيسور. شنو كنقصدوا بكريدي فورنيسور؟ كنقصدوا بكريدي فورنيسور باغ اكزومبل كان واحد الشركه كتشري من عند واحد لو فورنيسور هو مزود، هو اللي كيعطيني سلع. يعني كتشري باغ اكزومبل من عند واحد ان فورنيسور باغ اكزومبل دي ماتيير ولا دي برودوي، ولكن ما كتخلصوش سور بلاص. يعني كتقول لي باغ اكزومبل ابري 3 موا نخلصك. هنا راه كيتسمى ان كريدي فورنيسور، يعني كيكون قل من عام. هذاك الشيء علاش كنسميوه ان كريدي فورنيسور. من بعد عندي كريدي بانكير اللي هو معروف، يعني كيكون اجازه ولا ما يسمى بواحد يعني واحد لو كريدي اللي كيكون ديال من عند لا بنك. عندي اوسي لو كريدي دو فينانسمون دو لا تريزوري، يعني كناخذو من لا تريزوري. عندي لا فاكتوراج. لا فاكتوراج هي الترسيم. انا بغيت نركز لكم على الكلمات اللي ما غاديش تكونوا فاهمينهم اكثر. يعني لا فاكتوراج هو الترسيم. الترسيم كنقصدوا به المعامله الماليه اللي كتبيع فيها الشركه الديون ديالها المستحقه لواحد الطرف ثالث بسعر منخفض في مقابل الحصول على اموال فوريه. يعني كتبيع واحد الكريدي ديالها لواحد الطرف ثالث علاش مقابل اش بواحد السعر منخفض باش هي تاخذ فلوس اموال فوريه. يعني كتكون محتاجه فلوس فوريا ولا سور بلاص. يعني كتبيع ديون ديالها. باغ اكزومبل نعطيو واحد المثال باش نفهموا هذه اكثر. باغ اكزومبل واحد لونتربريز في هذه العمليه ديال لا فاكتوراج باغ اكزومبل كتاخذ واحد المستحقات. يعني كتاخذ باغ اكزومبل دي زيفي او بيان كتاخذ واحد لي فاكتور وكيقول لها باغ اكزومبل هذاك الفورنيسور كيقول لها باغ اكزومبل ابري 3 موا نقدر نخلصك، ولكن الشركه من بعد كتلقى راسها بانها محتاجه الفلوس حاليا. دونك اشنو كدير؟ كتشد هذوك لي فاكتور كتبيعهم لمن كتبيعهم لواحد الانسان اخر، كتقول ليه هاد لي فاكتور راه غيتخلصوا باغ اكزومبل حتى لو موا باغ اكزومبل ديسمبر، يعني باقي ماشي دابا، ولكن انا غادي نبيعهم لك بثمن رخيص. باغ اكزومبل هما القيمه الماليه اللي فيهم باغ اكزومبل 10 مليون، هي كتبيعهم لي باغ اكزومبل ب 7 مليون. دونك كتنقص ليه من الثمن، وهو باغ اكزومبل كيشريهم ب 7 مليون، ولكن في ديسمبر ملي غيبغي يتخلص فيهم من عند دوك لي فورنيسور راه غادي ياخذ 10 ديال المليون. دونك هذه هي لا فاكتوراج. اوسي كاين لوطو فينانسمون. يعني لوطو فينانسمون كنقصدوا به هنا يعني التمويل الذاتي. وكاين اوسي لي زابور نوفو. عندي اوسي لونتربريز اوغمونت سون كابيتال. كيفاش الشركه ممكن تطلع لو كابيتال ديالها
par l'augmentation du capital en numéraire, l'entreprise vend des nouvelles actions. هنا كندويو على الاسهم يعني الشركه خصها تبيع واحد الاسهم كثار ممكن هادشي يساهم في النمو ديال الكابيتال ديالها. اوسي عندي l'augmentation du capital en nature il y a bien réel apporté terrain يعني كنبيع شي حوايج اللي كيكونوا في ارض الواقع. اوسي كاين لي زومبران ا موين ا لون تيرم اي اوسي كاين لو كريدي باي. لو كريدي باي هو تاجير تمويلي باغ اكزومبل يعني كنشري واحد المنتوج ولكن ما كنشريش ليا انا كنشريه لواحد اخر وكنبقى غير مسلفو ليه هو كيبقى يخلصني يعني جو لو لو كنكريه ليه في المقابل يعني ما كنعطيش ليه ولكن كنكريه ليه كيتسمى ان كريدي بايل باغ اكزومبل باش نفهموا لو كريدي بايل اكثر. باغ اكزومبل انت عندك اونتربريز لونتربريز ديالك بغيتي تشري واحد لي ماشين لقيت دوك لي ماشين غاليين في الثمن دونك تقدر تمشي عند ان فورنيسور او بيان اون بانك وتقدر دير معاهم هاد العقد هاد لو كونطرا ديال لو كريدي بايل وغادي تقول لهم شريو ليا هاد لا ماشين الفلانيه وغادي يشريوها ولكن ما غاديش يبيعوها ليك. شنو غادي يديروا؟ غادي يكريوها ليك لواحد المده محدده واحد لا دات بريسي يعني باغ اكزومبل في عام وغادي يبقاو يكريوها ليك عام حيت انت ما عندكش القدره الشرائيه انك تشري هذيك لا ماشين. علاش؟ حيتاش غاليه بزاف ومن بعد تقدر باغ اكزومبل الا دخلتي موارد بزاف ودخلتي واحد الارباح تقدر الا بغيتي تشريها ما تبقاش تكريها من عند هذاك لو فورنيسور بيان هذيك لا بنك تقدر تشريها لراسك وتاخذها في الملكيه ديالك حيتاش كاينين بنود اللي كيسمحوا لك انك تشريها من عند هذاك السيد اللي شراها لك وبيان هذيك لونتربريز اللي شراتها لك. دونك هذا هو لو كريدي بايل. دابا بقاو لينا اخر حاجه اللي هما لي فونكسيون ادمينستراتيف. لي فونكسيون ادمينستراتيف شنو هما؟ لي فونكسيون ادمينستراتيف اي سينونيم دو جيستيون يعني اون فوا نسمعوا فونكسيون ادمينستراتيف راه بحال كنهضروا على عمليه ديال التسيير. Il s'agit de trouver la meilleure utilisation possible des moyens mis à la disposition du titulaire de cette fonction administrative pour atteindre les objectifs qu'il s'est fixé. يعني كنلقاو الطريقه المناسبه والمثلى اللي كتماشى مع الامكانيات ديال ديك الشركه باش نحققوا الاهداف ديالها. دونك هذه هي اون جينيرال يعني لا ميور اوتيليزاسيون بوسيبل دي مويان احسن طريقه باش نتعاملوا مع الموارد والامكانيات ديال ديك الشركه لاياش en fonction pour atteindre les objectifs qu'il s'est fixé باش نوصلوا الاهداف اللي حطاهم الشركه. عفوا عندي اوسي من بعد ما عرفت لا ديفينيسيون ديال لا فونكسيون ادمينستراتيف دابا غادي نعرفوا لو رول ديال لا فونكسيون ادمينستراتيف. لو رول هما تقريبا كاينين 5 ديال لي زيليمون كلي اللي qu'elle repose sur quelle elle repose la fonction administrative. اولا سي prévoir هي سي supposer يعني الترقب او لا توقع. prévoir c'est la prévision porte sur les buts et sur les moyens. Elle suppose l'étude de la conjoncture et l'analyse des résultats des ressources internes. يعني هنا كندويو على واحد العمليه ديال الترقب واش غنقدروا نوصلوا الاهداف ديالنا بالامكانيات اللي عندنا او لا يعني وهذيك لو سوبوز وبيان هذيك لا بريفيزيون كنديروها وفق واحد ليتود دو لا كونجونكتور اوسي لاناليز يعني واحد التحليل ديال النتائج اللي كتكون عندي دي ريسورس يعني موارد اللي كتكون داخليه. ثاني حاجه من بعد بريفوار عندي اورغانيزي لو مو الشرح راسو اورغانيزي يعني تنظيم شنو تنظيم لي مويان اي لي ميثود يعني كنرتبوا الامكانيات والطرق باش نوصلوا الاهداف اللي حطاتهم الشركه. كوموندي هي القياده اشنو قياده الموارد الماليه والامكانيات اللي عند الشركه. اي اوسي كوردوني اونتر كي اي كي. ملي كنقولوا كوردوني يعني تنسيق ما بين مختلف لي زيليمون ديال لونتربريز باش تكون واحد لارمونيزاسيون يعني باش يكون تكون واحد السلاسه ما بين مختلف المتداخلين في لونتربريز. اي اوسي عندي في الاخر سي كونترولي كوا كونترولي لي مويان اي لي ريزولتا. لي مويان كنقصدوا بهم هما الامكانيات اللي عند الشركه اي لي ريزولتا هما النتائج اللي عند الشركه. من بعد عندي لا جيستيون دو بيرسونيل. لا جيستيون دو بيرسونيل هنا كنهضروا على الشركه ملي كومون ال جير لو بيرسونيل ديالها. لو بيرسونيل هنا خصنا نعرفوا باننا كنهضروا على العمال يعني تسيير العمال. كيفاش؟ اولا اول حاجه باش نسير في تسيير العمال هي لو ريكروتمون يعني هي الانتداب ديال من ديال لو بيرسونيل. كومون كيفاش كتكون هذيك لا فاز ديال لو ريكروتمون؟ هذا الشيء اللي غنشوفوا دابا. اولا كتكون لا ديفينيسيون دو بوست يعني تحديد المركز. من بعد كيكون عندي لا ديفينيسيون دو بروفيل يعني الامكانيات اللي طالب انا اللي كتكون طالبه الشركه. ليدونتيفيكاسيون دي سورس دو ريكروتمون يعني كنحدد لي سورس دو ريكروتمون يعني الموارد اللي غادي نتشاد بها. اوسي لا ميز اون بلاص دي مويان دو ريكروتمون كنعطي الامكانيات باش يطرا داك لو ريكروتمون في ارض الواقع.
من بعد كيكون لو كومبان دو ريكروتمون، يعني لاكومبانيومون، يعني بحال قلتي كومون دير اكومباني بحال المرافقه، مرافقه عمليه الانتداب. اوسي عندي لا سيليكسيون دي كونديدا، اختيار الناس اللي المترشحين. اوسي عندي لا ديسيزيون دومبوش، يعني كنختار هنا شكون اللي غادي يدخل معايا هاد الشركه. من بعد كتكون لانتيغراسيون ديال هذاك لو كونديدا، او بيان هذاك لو نومبر دو كونديدا، العدد ديال دوك الناس اللي غادي يدخلهم الشركه. وهكا كنكونوا شفنا لو ريكروتمون اللي فيها لا جيستيون دو بيرسونيل.